خوت، احنا خارجين دابا من مراكش la direction. انا عمركم شي واحد يلا خارج من مراكش من شحال الساعة دابا؟ هادي 5:15. ايوا 5:15 عاد خارجين من مراكش. ايوا شوف فين حنا la direction. ضحكوا عليا قلت لكم la direction ديالي، direction هي ال cathédrale. donc كاينين دراري كنعرفهم كاينين déjà تما، وانا اليوم عاد كتبت ليا حتى العشيه، ما كنتش عارف صراحة انني غادي ن démarrer. لا ماشي مشكل، سير démarrer حتى لدابا، واخا نمشي بالليل. المهم ما غنستمتعش بزاف بالطريق حيت ما نشوفش بزاف الحوايج، ولكن غنصبح تما وان شاء الله نشوفوا كيفاش غتكون الاجواء. donc تبعونا. donc هذه البداية ديال الفيراجات. يلا وصلت دابا ل 10 كيلومتر البنات. اجي واش ندوز من هنا ولا من هنا؟ انا نشوف دابا. من احسن الاحاسيس وما تكون وسط ال tunnel بحال هكا. خصوصا tunnel بلدي. خوت صباح الخير عليكم، نتمنوا تكونوا كاملين بخير وعلى خير. المهم احنا وصلنا la destination ديالنا، راني راس الليل دابا على البلايصه هي. شوفوا ليا وصلت بالليل ما عارف راسي كاع فين كاين. ها جيت بلاصة الموتور هنا، وها البلاصة كيفاش دايرة ما شاء الله، داكشي خطير خوش. donc البلاصة ديالنا هي امسفران او ال cathédrale. donc اكتشفوها جميع ان شاء الله. المرة هذه غتكون باش نكتشفوا البلاصة، ما حاولتش نصور لكم بزاف الطريق باش نبدلو شوية ال style عاوتاني ويجيكم داكشي عاوتاني جديد. واو الله يا غادي شد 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 شد. خوت احنا دابا الحمد لله فطرنا كلينا كلشي على خير الحمد لله. دابا démarr يت المطيره ان شاء الله باش غادي نمشي ندورو شوية في ال cathédrale. كاين شي دراري كنعرفهم تما، كاينين déjà تما، نمشيو نشوفوهم و même temps نكتشفوا المنطقة. هاي الخيمة خليتها هنايا ما في ما نعاود نجمعها وداكشي، ونشوفوا الاجواء. يلا نمشي. donc اخوش حنايا دابا غادي ن démarr يو. شوف تما كما قلنا، شوفوا الاجواء كيفاش دايرة. نعم مالها سيحضي معاها صافي. هذا الدريري ولد مول هنايا. بسم الله. دعي معايا دعي معايا دعي معايا. يلا ترجع عندك. bye bye. صافي ان شاء الله ان شاء الله. يا بسم الله توكلنا على الله. نحيي traction control. في هذا الفيديو الخوت غتسمحوا لي بزاف على ال qualité ديال ال GoPro، خصوصا في الاول ديال الفيديو. غلطت درت واحد ال setting اللي كان صراحة غلط وخرجت لي le résultat بحال هكا. ما غاديش نضيع هاد les vidéos باش انكم تفهموا ال principe ديال trip. داكشي علاش انني قررت انني نحطهم. اللي ما عجبوش يزيد غير واحد شوية، من بعد غادي تكاد la qualité. و نتمنى انكم يعجبكم هذا الفيديو. كان واحد trip قديم من شحال هادي وانا كنتساين نبوسطيه لكم. نتمنى انه يعجبكم ونشوفكم كاملين في commentaire اخوش، وتحية لكم. bye bye. والله تاني الله باغي نشوف. تاني الله نشوف. يا بسم الله. oui تلاقينا مع الدراري، مع plutôt واحد الدراري اللي كنعرف، ولكن صحابي راه يضربوا ال off-road. صراحة ما كاين لا off-road لا والو، ما مشاو ضربوا ال off-road برجليهم. تحياتي. ايه باش مريضه هادي خصك ديما تبقى désactiver activer. eh oui donc الدراري ما غيضربوش off-road، غيمشيو يضربوا ال off-road على رجليهم. eh bro مسكين كيتمشى، الله يتجا عندي من لهنايا بزاف. ويلي انت جيتي عندي من هنا، الله لا حشومه بزاف. طلع طلع طلع. ايلي طلع. يا ربي انا ما عرفتش نرجع من هنا. وانا ما صراحة سولت انا على ديك اللعيبة، هذيك لا سولت السيد على هذيك اللعيبة الحمراء، ديك الكاميو. انا عمري ما جيت لهنا فهمتي، قلت انا نرجع نتصوروا معاه هنايا، ما عرفتش فين هي داك الكاميو. ما تفاهمناش هاد الزيكو. ياك وانا شربت قهوة هنا قبيلة، والله الا شربت قهوة بالله. شد. السلام عليكم. راه عاد هنا ما كانش غادي يديرها في راسي. السلام عليكم، كي دايرين؟ اخوش حنايا جينا لهاد اللعيبة المعلومة. حنا ندخلو ب شي صحيح ولا والو، ما عرفتش الشاد ولا لا. اجي ندخلو هنا. ايه بسم الله. بونية صراحة. المهم هانتوما راه les sièges chauffants، داكشي باقي نقي تبارك الله. واه وعلى confort. واه صورو كسيري بيه يزيد. هانتوما خوتي شوفوا راسكم، يلا ديروا فرانيو. شي واحد الاحساس بقات براكي تبراكي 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 تبراكي. هاي المطيره شي زوين ما شاء الله، انيق. لقيت الموتور شاعل. Donc الخوت، من بعد ما تصور شوية هنايا، خلينا شوية ديال التصويرات. الصراحة البلاصة زوينه، ديما كشي نحلم نجي ليها، والحمد لله كشاب. واش علاش كنشم بزاف ريحه l'essence؟ معرفتش. المهم يلا نكملوا الطريق. جاي كيحطبوا هنايا. نقولوا bye bye لهاد البلاصة، bye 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 عليكم. صراحة بلاصة زوينة، dommage الدراري مشاو طلعوا هي الفوق لازم لا غادي نمشيو غير هنايا. أماكن جد جميلة. معرفتش واش جيت من هنا ولا جيت من هنا. ها جيت. السلام عليكم، وصلتي الدراري؟ صافي طلعوا. ما يكون باس، ما يكون باس ان شاء الله، تتشافوا ان شاء الله. الله يحفظك. زوين. او صحاب ال off-road، صحاب ال off-road تا هما كيجيو هنايا كيقصروا. ها داكشي خطير. ها نصور لكم الضربة نفس الموطور نعاود. واو اوه كيتزعزع. ما شاء الله الناس كتضرب في ال off-road هنايا. سير اخويا. زوين تما غادي. لا ما خير. جميل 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 جميل. الصراحة شي حمش. الدراري مساكن ولا وليدات معانا. Donc خوش. احنا ارتاحينا واحد شوية هنايا. دابا غادي ان شاء الله غادي la direction هي نكتشفوا شوية هنايا، نشوفوا كيفاش دايرة الاجواء ان شاء الله. ارتاحينا مزيان هنايا، صراحة ما تغديتش حيت فطرت مزيان، ولكن المهم يلا اكتشفوا جميع. كون زوينة، ما عرفتش راسي انا فين غادي، ولكن المهم مسركلين وصافي. الجمال طبيعي الخوت، ميمكنش ما شاء الله. هابطوا الجبل ديال الامستران قدامكم ما شاء الله. وعليكم. دابا على الدراري وانتم كتشوفوا l'état ديال la moto كيفاش دايرة. Donc غنقولوا bye bye لهاد البلاصة.